السلام عليكم. أهلا بكم في الحلقة الرابعة. الحلقة اللي فاتت كنا اتكلمنا عن كلية في علوم اللي هي طب بيطري، واللي ما ينفعش برضه يدخلها غير ناس من علم. فاحنا المرة دي إن شاء الله هنتكلم عن كلية برضه من أسبق من أحسن الكليات اللي موجودة في مصر، بل من رب سامحني أفضل الكليات اللي موجودة في مصر. تمام. فيعني احنا بالصدفه كده معدي مهندس عندنا في البيت، يعني الباشمهندس الدكتور باشمهندس محمد مجدي. يعني كم هو بص كم هو متواضع، معدي عندنا بالصدفه كده. مش لا مش للدرجه دي. مش للدرجه. طيب نلعب بجد، نتكلم جد ولا اتكلم بجد بقى. شيل العته اللي انت عامله. لسه جاي من المصنع، لسه جاي من الشغل، لان هتعرفوا ليه هو في مصنع عشان مش معماري. ما علينا. طب قبل اي حاجه، في الاول قبل ما نبدا بنخلي اللي هو الضيف اللي معانا، طبعا انا اعرفه كويس، انا اعرفه كويس، هو صاحبي من زمان، ويعني تقريبا اول واحد اتعرف عليه في ثانوي كمان. فمين محمد مجدي؟ أنا اسمي محمد مجدي منصور، خريج كلية هندسة جامعة اسكندرية، لسه السنة دي قسم كهرباء باور. دبلة على ماشي يعني ماشي، مش متجوز ده كان مش مشكله لو في عروسه يعني. يعني. كمل. بس كده عارف كل حاجة يعني ده اسم كليتي يعني. طيب قبل ما نخش في اي حاجه تخص هندسه، احنا عايزين نرجع من الاول، ان احنا بنبقى قاسمين الفيديو على نصين. نص للناس اللي هم لسه داخلين ثانوي، فعايزين يعرفوا يذاكروا ازاي لو في دماغهم كليه هندسه، ونص للناس اللي هم خلاص دخلوا الكليه او في سنه اولى مثلا. فاحنا هنتكلم عن النص الاولاني الاول، اللي هو بتاع لو انا في ثانوي دلوقتي اعمل ايه او اذاكر ازاي، او انت كنت ماشي ازاي خلاك توصل ان انت تدخل هندسه، بل انت كمان كنت تقريبا معدي المجموع المطلوب. بالظبط. تمام. بص، أول حاجة أصلا عشان مثلا تخش أول علم الرياضة أولا ماشي، تكون أنت حابب الرياضة أو حابب الفيزياء، مش داخلها بس اللي هو اجبار ان هو مثلا عايز اخش كليه معينه وخلصت. انا كان دلوقتي معايا من اعدادي ان انا عايز اخش بتاع الهندسه، سبحان الله كهرباء. انا عايز اولى اعدادي. الانسان معقد يعني من صغره. صح. بجد والله العظيم اللي بيخش انا عندي كلام كتير عن كليه هندسه، بس اكمل معلش. دخلت ثانوي، اول سنه كنا سايقين طبعا، ما نفهمش اي حاجه دي ماشيه ازاي. تاني سنه الواحد بدا بقى يذاكر، يفهم ده ماشيه ازاي عشان خلاص يحدد علمي رياضه من علم علوم، بس كده كنت علم رياضه يعني. جه في ثالثه بقى كان كورونا اللي فات يا صاحبي. ايوه فجيت في اول السنه مدرس رياضه اصلا قال لي حاجه، لو انا كان اي حد ممكن مثلا خلاص بقى انا انتهيت. قال لي انت ما انت عايز هندسه، ما دخلتش صنايعي اصلا. مدرس الرياضه بتاعي بيبقى له سنتين معاه اصلا. اللي هو تدخل صنايع وتعمل معادله لو انت تريح دماغك، لو انت زي ان هو بيحط عليا مثلا بيقول لي كده يعني. قلت له شكرا السلام عليكم ومشيت من عنده طبعا. طبعا جينا في شهر 3 كان لسه خالص نشر المناهج، كل الدروس وقفت عشان كورونا. ابتدينا بقى اونلاين، هو دلوقتي بقى موجود اصلا. ايوه على فكره جميل جدا، وبوفر لك وقتك، وفر لك وقتك كل حاجه احسن 100 مره من انك تنزل وبتاع ومش عارف ايه. وفر لك وقتك جميل جدا. تعمل الفيديو مش من حته كذا مره تفهمها. طيب احنا خلينا في حته، سيبنا من حته الاونلاين دي لان مش مشهوره قوي في الثانوي دلوقتي. تمام. او مش الكل مش الكل قصدي بيعتمد عليها اعتماد كلي، يعني دايما هم بينزلوا دروس، او 90% من الناس كانت بتنزل دروس. هنتكلم مثلا عن جزء ان مثلا زي ما ننزل فيه دروس مثلا. تمام. انت اهم حاجه عندك مثلا ما تنزلش كتير وتضيع اليوم كله. انت مثلا ايه، تخلي دروسك على مدار اليوم. لا مثلا الصبح الظهر العصر وتنزل وتروح، اليوم عندك ضايع، تروح اخر اليوم هتنام ما هتعمل اي حاجه. حاول تخلي دروسك كلها ورا بعضها مثلا، بس مثلا لو عندك 10 12 الاثنين مثلا بعد العصر، وراها تروح مثلا تريح وتنام لغايه المغرب، وبعد المغرب مثلا الساعه 10 11 مذاكره وهكذا. الفكره انت ما كنتش دحيح على فكره في ثانويه عامه، ولا كنت كده مذاكره من الاول، مش الكلام ده. شايل على الامتحانات. ده اخر بس فتره الواحد لازم تشد غصب عنك، يعني انت لازم تشد. فتره مثلا من اول 3 مثلا خلاص تبدا ترمي نفسك بقى، ما تخش كتير وبتاع مش عارف ايه، تقعد في البيت تشوف اللي ناقصك وهكذا. بس اهم حاجه انك تنظم الوقت. حاول تنظم وقتك بقد ما تقدر، بالذات الدروس والنزول وكده. عشان كده بقول لك الاونلاين. انت فاهمني؟ طيب خلينا ننقل على حته ثانيه. هي نتيجه الثانويه العامه، يعني في وقت التصوير دلوقتي هي طلعت امبارح. الناس اللي هم جابوا النتيجه او طلعت النتيجه من دلوقتي لحد ما يدخلوا الكليه، او لحد ما التنسيقات تظهر، يعملوا ايه في الفتره دي؟
والله ده مش في الاوبشن بتاع مثلا حسب المجموع، مش الاوبشن موجود عندهم دلوقتي. لو انت مثلا مجموع مش سامح له مثلا عايز تخش الكليه اللي هو كان عايزها اصلا، خلاص هي جت. لا مثلا خايف، على فكره انا كنت عامل امتحان قدرات، كنت خايف قبل ما النتيجه ما تطلع. يعني امتحان قدرات لكلية تانية. كنت داخل لا فنون جميله او فنون تطبيقيه حاجه زي كده، مش فاكر. دلوقتي جبت مجموع عالي مثلا بس محتار مثلا، لا تخش بقى تشوف سيرش، تشوف مجالات الكليه بتاعتك دي عامل ازاي وهكذا، لكن حاطط كليه في دماغك خلاص. وانت بقى جايب مجموعه على الله، لو انت عايز تخش اي حاجه شوف حاجه قريبه من بيتك، صح؟ بالظبط. فاهم؟ بس حاول برضه تكون متميز فيها يعني، انت فاهمني؟ تمام. كنت عايز احكي حاجه كده مالهاش علاقه بحوار الكليه. عيش شغال. عشان بس ابن خالي هو دكتور دلوقتي في السعوديه، دكتور جامعه، اسمه ايه؟ دكتور اشرف الجندي. دكتورة هخليه يبعت لك اللينك عشان تتفرج عليها دكتور. دكتور اشرف كان دخل حقوق في ثانوي، هو كان لاعب بطريقه في ثانوي، يعني هو ايه، حقوق على الله اصلا. بس لما دخل بقى وفهم الدنيا ماشيه ازاي وكده، فقال لك ايه اللي هيميزنا عنهم مثلا او كده، وحب الحوار بقى، انت فاهم؟ خلص حقوق وحضر ماجستير، واشتغل لنا في الحكومه بس السنه، طلع اشتغل كان مستشار وزير الزراعه في السعوديه. بعدين رجع حضر الدكتوراه، وهو دلوقتي رجع السعوديه تاني بس كمحاضر في جامعه السعوديه. فهو عايز لو فتح حاجه ما كانش حلو اهو، بس دخل حب يتميز في الحاجه دي. فانت يعني لو ربنا يدخلك فيها او يحطك فيه، حاول تميز فيه بقى، حاول تبقى خارج انت مثلا ايه، ما ترضاش امر الواقع انا كده هخش 4 سنين واشتغل في اي حاجه، لا. حاول تحب الحاجه اللي انت دخلتها دي، حاول تميز فيها، بس ما تخشش وعلى الله بقى وانجح وخلاص. ما هو ده برضه تقريبا شبه الكلام اللي حصل معايا. يعني انا برضه جبت مجموعة ما كنتش راضي عنها. تمام. ودخلت حاجة أنا مش حاببها برضه، أو ما كنتش يعني إيه، هي كانت أفضل الاختيارات اللي كانت موجودة. فبرضه بعد 4 سنين الحمد لله ربنا كرمني، وكان رئيسة القسم اللي عندنا شهادة الدكتوراه سحر برضه. تمام. كانت عايزاني إن أنا أشتغل معيد. فأنا أنا السبب اللي خلاني أرفض، أنا كان من زمان إن أنا عايز أشتغل معيد. فكرة إن أنت تبقى دكتور جامعي، يعني إن أنت شغال معيد سنة سنتين والدكتوراه راح الدكتوراه جه مفيش بقى الكلام ده كله. بس الفكرة كلها ماديا الموضوع ما كانش. لا هو فعلا انت هتشتغل معيد لازم تدي كورسات بره السكه يا جماعه، انا بقول لك ماديا الموضوع، يعني أنا قالوا لي هتاخد 3000 جنيه في ايه؟ في القاهرة. في القاهرة 3000 جنيه في القاهرة، وأنا قاعد هناك بقى في سكن وأكل وشرب ما انت برضه معتمدين انك تدي كورسات، معتمدين انك مثلا ليك شغل تاني بره برضه. احنا عندنا المعيدين كده ليهم شغل بره غير الكليه، غير الكورسات، فاهم؟ فاهمك. بس أنت تشتغل معيد من 9 الصبح مثلا لحد 3 العصر، ولا 5 قبل المغرب، وفي الآخر هتقول لي هتطلع تشتغل بره؟ طب الحوار كان هيبقى صعب. بس المغزى من الحوار كله ان مش يعني بس مش هو شرط. مش بالظبط. مش نهايه الموضوع يا جماعه. مش نهاية الموضوع. في ناس كتير دخلت كليات هي مش حباها، وفي الاخر ربنا كرمهم وعندهم يعني. وعندك مثلا اللي بيكلمك دلوقتي هو دخل كلية مش حاببها، وفي الاخر ربنا كرمه في مكان فعلا هو كان بيعمل فيه مجهود كويس. بس ما علينا مني دلوقتي، احنا بنتكلم دلوقتي عن كلية هندسة. ليه بني آدم طبيعي ربنا اداله عقل وميزه وميزه بالعقل يختار إن هو يدخل كلية هندسة؟ يعني ليه؟ ليه بجد يعني؟ أنت كطالب في إعدادي ليه؟ اقول لك ليه؟ انا كنت وانا صغير بحسب كليه الهندسه دي عباره عن ايه؟ فيزياء ورياضه بس، ماشي. مفيش اي حاجه ثانيه غيرها. ماشي، انا بحب الرياضه بقى قوي يعني، بحب الرياضه بطريقه غبيه. انا داخل حاجه بحبها بقى، اللي انا بس بحب الرياضه كلها، رياضه بقى وفيزياء وبتاع ومش عارف ايه وكده. خدت صدمت بقى. أيوه قبل ما خدت الصدمة بقى، فاهم. انا قعدت حرفيا اول مثلا شهر كده مش فاهم اي حاجه، مش فاهم اي حاجه كمان اللغه انك أول دارس. شهر؟ اول شهر مش فاهم حاجه، ده اول أنت شهر. نينجا. ليه صعب كده؟ أنا حتى أول ترم كنت على الله. لا ده انا بجد كنت لأن بقى. كل حاجة حرفيا بالإنجليزي، فأنت بالظبط لسه اقول لك. انت قاعد مع الدكتور كده، انت بتقول ايه؟ اللي انا قاعد بقالي كام سنه بدرس بالعربي ونقله دلوقتي بقى حرفيا لو اديت اي محاضره عربي مش هعرف احله. ايوه هو كلنا كده يعني. انا اول ترم في الكليه كان عندي 12 ماده بالانجليزي وواحده بس عربي. ما كنتش فاهم اي حاجه وكنت بطبش والكلام ده كله. بس دلوقتي حرفيا انا لو دخلت امتحان عربي والله العظيم ما هفهم حاجه، ولا هعرف احل، ولا بعرف اذاكر عربي اصلا. طيب
يعني كل الموضوع ان انت اللي خلاك تختار هندسه ان انت كنت فاكر ان هي رياضه بس. رياضه وفيزياء. لا، اي حد عايز يدخل هندسه هي مش رياضه وفيزياء بس، عشان بس ايه نبقى الراجل ده ما كانش كده، ده كان اعقل من كده يعني قبل ما يتقبل. طيب خلينا ننقل على حاجه تانية. لو استثنينا موضوع اللغه، لان في ناس معاها لغات طبعا، تمام. في اكيد معانا في الكليه ناس فرنساوي اصلا بيدرس فرنساوي بيدرس من طب لو استثنينا موضوع اللغه، ايه اكتر حاجه صعبه واجهتك في اول سنه؟ في اول سنه، عشان كنت مثلا لسه مغترب برضه، انت فاهمني؟ مم. فلسه مش عارف تدير وقتك، تطبخ بقى وفاهم وكليه وعايز تذاكر وكده. ده حوارات السكن دي، ده حوار فوق الحوار يعني. انت انا كنت فاهم؟ مجرب ان هو حوار فوق الحوار بقى، ان انت مسؤول، بقيت مسؤول عن كل حاجه مره واحده. بالظبط، لغايه لما تفهم بس الحوار ماشي ازاي وخلاص هتعود. يعني انا مثلا خدت سكن اول سنتين، بعد كده خدت السكن اصلا. مم. انت فاهم؟ يعني في اسكندريه ومتعب مسافه كبيره وكده، بس انا عارف الدنيا ماشيه ازاي، الدنيا ماشيه ازاي في الكليه من الاخر يعني، مش مم. نفسك ازاي في الكليه. مم. لكن اصعب حاجه انك مثلا تخلص وقت واحده المحاضرات كلها بقى، كنت مجتهد. بعد بقى من تاني الصبح لغايه كنا خلاص الساعه 5 ونص 6، ولما تروح بقى وتغير وتاكل، تبقى اصلا الساعه جت 9 10 مفيش مذاكره، فتنام يومين تلاته يطبقوا عليك، ما بتعرفش تذاكر، فتيجي هنا مثلا اليوم اللي مروح تقعد تذاكر فيه طول النهار عشان تلحق. فده كان الحوار بس، فانت هتقعد تايه شويه. مم. يعني بتعرف تنظم وقتك، بتعرف تنزل امتى ما تنزلش امتى، تشوف دنيتك ماشيه ازاي، بعد كده خلاص ده كل بالنسبه لك هيبقى عادي. انت فاهمني؟ مم. ده كان اصعب حاجه بس انا في الكليه عندنا، اللي هو التنظيم. حوار عشان الضغط كمان. حوار ان انت بتنقل من مرحله لمرحله، وان انت فوق المرحله دي مختلف موضوع كمان. اللغه، وان انت مغترب ويعني. فلا عندك حق، لان انا جربت حوار السكن ده. ما انا برضو على فكره برضو رحت اول سنتين كنت مجتهد وبحضر وبتاع والكلام ده كله. في ثالثه ورابعه ما رحتش ولا محاضره. ثالثه رابعه خمسه. ما رحتش ولا مش ما رحتش ولا يوم. لا، ما رحتش ولا لا انا محاضره كنت ان انا بنزل، احضرها. بنزل يوم في الاسبوع. وفي امتحانات في الميد ترم ما كنتش بروحها، وكنت بخلي اصحابي يمتحنوني. مش الدرجات ده صح. ما تعملوش الكلام ده. مش الدرجات ده ما تعملوش صح. الكلام ده، انا كنت بعمل كده بس ايه يعني بالحب. طيب خلينا ننقل على حاجه تانية. انا عندي مشكله في حته ان اي حد بيدخل هندسه، اول حاجه انا هغير البروفايل بتاع الفيس ENG، المهندس مش عارف انا ايه. اسف. هو من الناس اللي لسه ما غيرتهاش يعني، هو الحمد مستني لله عادي. هو مستني ياخد الشهاده المعتمده بعد كده هيغيرها. الكارنيه في عقبه النقاب. وطول ما هو ماشي في الشارع انا مهندس، ومقسمين الدنيا بشر ومهندسين. فاهم ده حصل. انتوا في الكليه بتتعاملوا مع الموضوع ده بنفس الطريقه، ولا انت عشان كلكم احنا مهندسين في في بعض الكليه لما حد يقول لك يا باشمهندس في الكليه بيهزقك اصلا؟ سكه دغري. امم القرف ده يا باشمهندس، اطلع بره يا باشمهندس، تيت. امم بالظبط. مش حاجه يا باشمهندس. امم عادي بيقول لك بس بالتهزيق، ده بالتهزيق منه. لو واحد صاحبي يعني يقول لي يا باشمهندس، يعني زي هيقول لي يا باشمهندس زي. طيب ليه انتوا ماسكين في حته باشمهندس انا دي؟ والله مش ماسك هل فيها. انتوا صنف غير البشر؟ احنا استعمل البشر، بس يعني عادي بتعامل يا عم معاك. بطلوا تناكل. يا عم بطلوا تناكل، ما كلنا لو شفت في الكليه يا صاحبي ليه حق نعمل كده. ما كلنا بشر يا عم. لا مش كلنا بشر. ايه ده؟ بشر مهندسين. بشر ومهندسين. الاسم. ده انتوا اعوذ بالله يا اخي. ده مفيش ما شغال صاحبي. ايه؟ ما شغال. ايوه شغال. مش متأكد بس عشان ما لقيتش الجو حر. طيب انت كنت بتقول ان انت كنت بتحضر محاضرات من اول الصبح لحد بالليل. كنت اروح مثلا وصل مثلا الساعه 1 بالليل كمان. يعني ما كانش في وقت فراغ لاي حاجه تانية. هو بس ايه، عندنا مثلا انا اول سنه كان عندي مثلا سبت حد اثنين اجازه، ثلاث واربع اعتقد مش فاكر عدد، بس كل يوم الاثنين ممكن ننزل بقى شويه. هو بقى ايه، اسكندريه حاجه جديده علينا، نتفسح بتاع مش عارف ايه كده، ننزل بقى نتمشى شويه. هو حاجه جديده عليك انبهار برضه، انت فاهم؟ مش عارف واسكندريه نفسها متعه يعني. دي يعني وجهه نظري انا، اسكندريه تقريبا مش تقريبا هي احسن محافظه في مصر يعني. متعه، بس بالنسبه اللي هتعدي فيها لا عاديه خلاص، فاهم؟ انت فاهم ايه؟ اسكندريه وجاي اللي هو انت فاهم عادي. خلاص اسكندريه صغيره اصلا كلها في. ايوه انت فاهم؟ هروح فين تاني؟ مم. هقوم ماشي، ممكن انزل اتمشى على البحر شويه بتاع مش عارف ايه، افك بتاع خلاص، فاهم؟ مش بالنسبه بقى اللي لسه سنه يروحوها بقى مثلا بروح يوم في الاسبوع او يوم مثلا في الشهر او يوم كل سنه. حاجه مختلفه خالص، فاهم؟ فهمتك يعني. انت قصدك ان انت لفيتها واتعودت على الاماكن. خلاص بس اسكندريه هتفضل اسكندريه ماشي، بس انا ما قلتش حاجه. كان هتفضل احسن مليون مره من العذاب اللي احنا كنا بنشوفه في القاهره.
لا ربنا يعينك لو نزلت القاهره ولا انت ربنا يعينك. بجد والله العظيم احنا اقل مشوار في القاهره يا محمد اقسم بالله كان بياخد ساعه. ركبت ابو صاحبي اقل مشوار يا معلم. انا رحت اسكندريه كذا مره، اطلع على شارع البحر وشاور لاي ركبت بقى شاور لاي ما مشروع. ركبتش ابو قير لسه كنت واخدها جري ما اروح اقعد ساكت اقعد ساكت والله حرفيا جري زاد العربيه ماشيه نجري لغايه نلحق القطر فعلا. ما علينا اسكندريه حلوه برضه. مالناش دعوه بالكلام اللي انت بتقوله ده. طيب انت قلت لي ان انت في هندسه كهرباء، ليه القسم ده بالذات؟ عشان انا حابب الكهرباء، أنا عايز افهم ايه الكهرباء اصلا. امم ماشي هو انا صغير اصلا كنت بحب الكهرباء، حاجات لما الكهرباء بجد عايز افك الحاجات اي حاجه كان شغال كهرباء. مفك تيست هو اصلا. فعلا ابويا كان شغال في كده مش شغال اي حاجه امسك كده. لو الكهرباء يبقى في لو كهرباء. انا هتعامل مع الحاجات دي ازاي اصلا؟ طب ايه الحاجات اللي ماشيه جوه عشان الكهرباء؟ طب ما الكهرباء ليه؟ ايه اللغز ده؟ انت فاهمني؟ انا لسه كنا بنعمل الليد بقول لك ارفع رجلك ما تخافش لا فيها مش هتكهرب. ايه مميزات القسم ده عن باقي الاقسام؟ اللي هو مثلا ممكن انا اكتر تشتغل مثلا بالنسبه لنا ليها فرص الشغل. يوم ما تلاقي شغل اشتغل في مصر. بتكلم علينا احنا مثلا السادات جنبنا، برج العرب جنبنا، اكتوبر اللي هو مصانع. لما ما تلاقيش شغل مثلا في اي حته السادات قريبه من القاهره برضه مش بس احنا اقرب بس برضه السادات مش معطول في مفهوم وسط اصلا مصنع بقول لك مصروف فاهم. يوم ما تلاقي شغل هتروح تشتغل في مصر مكتب فني اي حاجه انت فاهم. انت شغال فريلانسر شغال شوب دروينج بقى عشان تعمل لوحات كهرباء بتاع مش عارف ايه كده. وتراكات كتير يعني مثلا انا كان الجي بي بتاعي بنخش اتصالات عندنا حسابات اتصالات كهرباء ماشي بنخش اتصالات ده كاتب لك ولا وربع كهرباء انا عايز كهرباء مش عايز اتصالات يعني انت اتصالات بيقول لك المستقبل بقى وبتاع مش كده انا ما كنتش عايزها تمام فاهمني. الكهرباء بقى فيها كذا تراك جوه يعني ممكن نشتغل باور الكترونكس مثلا ده شويه اتصالات او سين نشتغل فيه. ممكن نشتغل كنترول بقى ومهندس صيانه واوتوميشن وكده بالتراك برضو. يعني هي برضو من جوه فيها اقسام تانية غير حته بقى كهرباء ولا انت بتدرس كله. انت زي ما انت عايز تتخصص بقى في الاخر براحتك ومع انت بتدرس كله. هو الكلام ده كله انا مثلا انا كنت شغال ديستريبيوشن. الديستريبيوشن ده اللي هو شغل توزيع الكهرباء بس باخد دبلومه دلوقتي مثلا اللي هي الحاجات تبع الاوتوميشن. مش اوتوميشن عادي انت فاهمني؟ تمام. يعني هو ما تدرس كله انت ما انت حابب ايه اشتغل بيه. يعني انت في هندسه كهرباء او في القسم اللي انت فيه الكهرباء داخله مثلا البيت او المكان او ايا كان. ده اللي انا مثلا ده اللي انا كنت باخد مشروعات خارجيه. انت بتبدا توزعه بقى جوه. لا من اول كمان وهي جايه من بره اول محطات من اول اللي كانوا ماشيين لغايه السوكت ده اللي هو اقل حاجه موجوده في البيت. ده كل انا بعمله. يعني التوزيعه كلها بتبقى موجوده معاك انت. حلو الموضوع ده. طبعا بتاخد في اقل مثلا مكان ممكن تاخد وقت قد ايه؟ يعني شغل مثلا قصدك بتاخد شغل وقت قد ايه مثلا ان انت من تبدا تخطط بقى من اول المحطات بتاعتك. يعني مثلا مشروع التخرج مثلا كنا واخدين مول مثلا يعني نشوف كل حاجه بقى ده الكرنت ده وشغلات كانت بقى الكاميرات والميكروفونات اللي جوه وكده. شغل بقى اللي هو الكهرباء والسوكت والتكييفات وكده. شغل الانفرا بقى الانفرا ده اللي بقول لك من اول الحاجات اللي جايه من بره كان السوق اللي جاي من شركه الكهرباء عشان ابدا اوزع. ده برضه كان موجود. كانت 9 شهور شغالين فيه 12 واحد 9 شهور 12 واحد شغالين فيه. مش 9 استنى في 12 حوالي 6 شهور. يعني هو ممكن مكان واحد ياخد منكم وقت. لا بس ده مول مثلا مساحته مثلا ايوه مول غير البيوت البيت ده انا موزعه في 6 ساعات في امتحان كان عندي امتحان اصلا موزعه 6 ساعات. تقعد على اللاب 6 ساعات كان عندي امتحان 6 ساعات موزع خالص توزيعات ليه؟ فاهم؟ هي الفكره على حسب المكان برضه. حسب المكان حسب المساحه. حلو الموضوع. طيب لو جينا يعني نشتغل او نتكلم على كليه هندسه عموما ايه اكتر قسم ممكن يكون مطلوب في سوقها؟ قلت لك يا بص كل حاجه الارزاق بتاعت ربنا. اكيد طبعا. قلت لك انا من وجهه نظري انت دلوقتي عندك في مصر ايه كل حاجه في البيت. فاكيد المدني والمعماري يبقى ليهم برضه جزء كبير جدا. ايوه خش كباري. خش كباري هيتمسك. خش كباري. كباري هتربط مصر في 6 ساعات. ماشي. ده مش اكيد. حد شغل بره كمان. تمام. يعني نخش مثلا زي بتوع الكهرباء اللي هم ما لاقيش شغل
فريلانسر او في اي مصنع او مصنع مالك، مم. تمام، او اشتغل في اي شركه، اي حاجه جايه معايا ماشي. تمام. ميكانيكا برضه هكذا. المستقبل بقى بقول لك اتصالات حاسبات، بس المشكله ان الشغل بتاعهم ضعيف شويه. حاليا ضعيف، ضعيف شويه بقول لك وفي مصر برضه ضعيف. بالظبط، هو في مصر ضعيف. يعني لو انا طلع بره هيبقى الموضوع ابن خالتي كان اتصالات في 18 القاهره، كنت بقول على الدفعه، كان جاله منحه اليابان وسافر وبتاع، وجا عمل تفكير واشتغل مهندس كهرباء. مهندس كهرباء عادي مش اتصالات، وشغال دلوقتي في قناه السويس، او اسمها عليها حاجه زي كده. مم. انت فاهم؟ فهو موجود شغل بس قليل خالص. مم. وكمان اللي بندرسه مثلا في حاجه غير في حاجه زي اللغات. اتصالات او حاسبات، عشان قعدت اول سنه عندنا في الكليه كهرباء برضه، كهرباء اتصالات هي نفس المواد الناس كلها اول سنه اللي في القسم، مم. غير اللي في سوق العمل خالص. غصب عنك لازم بقى تبدا تشتغل على نفسك اصلا من اول سنه في القسم. ايوه ايوه، في اي مجال، في ايا لا كانت بس بالذات في دي كمان في ايا في كانت فرق شاسع. الكليه، في ايا كانت الكليه اللي احنا بندرسه حاجه، واللي في سوق العمل حاجه تانية خالص. ده حماده. لا مش حكايه سوق العمل، حكايه ان عندك مناهج قديمه. اه مناهج 2007 اكتر حاجه اتحدثت اعتقد اتذكر يعني. مناهج من ايام قبل الثوره. بالفعل. اه والله. طيب لو جينا ننقل على حاجه تانية، هل شايف مثلا ان احنا قلنا الارزاق على الله، بس في مهندسين كتير عاطلين او شغالين شغلانات تانية، او مهندسين كتير بيعملوا شفت كارير من الهندسه لحاجه تانية، ليه مثلا؟ ليه؟ لها كذا سبب. مثلا سبب مثلا انك اصلا ما كنتش حابب مثلا القسم بتاعك، صدقني ان خرجت منه وتشتغل مثلا اي حاجه. مم. تاني حاجه انك ما اشتغلتش على نفسك، فبالتالي انت مش عارف تواكب سوق العمل. تمام. مش عارف مثلا كورسات ظبطت نفسك، انك مش عارف، مش فاهم الماشي ماشيه ازاي. طب انا عليها دماغي بقى اشتغل اي حاجه تانيه وخلاص. مم. مش فاهم اللي هو الكسل، اللي هو مثلا ايه، لما اطلع بقى ايه أروح مثلا اشتغل في حته مثلا متصنع بعيد عن بيتي بتاع مش عارف ايه. لا يا عم، بس في ناس مجتهده، يعني في اشهرهم احمد ابو زيد، ده اللي في دماغي دلوقتي. هو كان في هندسه وساب هندسه عشان اليوتيوب. ماشي، ولا اي حاجه مثلا، ده راجل بقول لك ايه، حاجه لا في حبها اكتر. مم. انت فاهم؟ فبيه احرق في حاجه ما بحبهاش مثلا، بحرق في حاجه بحبها حتى لو هيجي عليا شويه. مم. مش احمد ابو زيد بس، احنا عزام بحبك. لا يحيى عزام، يحيى عزام اصلا، يحيى عزام قعد تقريبا، هو 8 قال سنين 8 سنين، 8 من سنين 2016، من 2016 لسه متخرج السنه اللي فاتت. لا قبل السنه اللي فاتت. لا من 2016، هو داخل في 2016 تقريبا. المهم يعني ما علينا، بس يحيى عزام اصلا الموضوع ما كانش في دماغه، هو ايوه ما كانش في دماغه الحوارات دي كلها. ابو زيد عمل ده ايه غير شفت كتير برضه. مم. انت فاهم؟ هو وكذا من حد، زمان وكذا حد نفس الحوار ده. مم. انت فاهم؟ فلو انت ايه، انا في حاجه مثلا فيها الشغف بتاعي، او فيها مثلا ايه انا بحبها اكتر، طب ليه احرق بقى بنزين في ده؟ طب اكمل بقى في حاجه اللي انا بحبها. فاهمني؟ والله يعني انا مش عارف اجيبها لك ازاي، بس كليه هندسه بحس ان هي بتستهلك الانسان بطريقه بنت لذينه، هي ضغطها وحش قوي. وبتستهلكك، بتطلعك حرفيا من الكليه مستهلك، مش قادر ان انت تكمل في سوق لا العمل. هو انت كذا حد انا شفته بنفس الموضوع. بص، هو انت ايه مش هي كده، ما بقول لك ده حكايه انك تعرف تبرمج نفسك مع الكليه. يعني اقول لك على حاجه، في واحد مره بيقول لي، كنا بنتخانق في الكليه، بيقول لي انت في كليه هندسه لازم ما تاخدش حاجه جنبها. قلت له لا، يبقى انا كده ما عنديش حياه. مش حاجه اسمها ان انا في الكليه يبقى ما عنديش حاجه جنبها، حاجه اسمها كده اصلا. فانا كده ما عنديش حياه، ما ينفعش بتفرج بقى. او بقى من هرجع ازاي الكليه بقى، هتبرمج نفسي على الكليه. اعمل ايه بعد ما اتخرج؟ بقى لسه هبني حياه نفسي بقى، شوف بقى انا بحب ايه وبعمل ايه ومش عارف إيه. ما ينفعش الكلام ده. فهمت قصدك. فانت لازم بقى الكليه حلوه، بس ايه، ده جزء من حياتك، جزء قاعد يخرج ويلعب ويتفسح ومش عارف، مفيش اي مشكله. مم. طيب فاهمني؟ لو جينا ننقل على جزء تاني، انا جبت نتيجه كويسه في ثانويه عامه، وجالي ان انا داخل هندسه. اعمل ايه في الفتره اللي هي من بدايه ما عرفت ان هي انا داخل كليه هندسه لحد ما ادخل الكليه فعلا؟ والله عادي، ما نعملش اي حاجه. استنى هيبقى اجازتك عشان تبقى اخر اجازه. مش انا مش قصدي ان انت تقعد طول اليوم مثلا بتاخد كورسات لا تحسن الكورسات لا، اللغه الكلام ده كله، لا. ماشي. لا هي اللغه تمام، هي ممكن اللي تعمل كده تمام. يعني اهم حاجه في الموضوع ان انت تحسن لو انت اللغه. اللغه بتاعتك ضعيفه شويه لازم تاخد امم عشان ما تخش. تمام. ماشي، او مش تاخد لغه اللي هو ايه، تبدا بس ايه تمشي نفسك. فاهم؟ امم الانجليزي مثلا بتستخدمه الانجليزي
زي اللي مثلا تدرس هندسه، فاهم اللي هو ايه، مم. ده حاجه وده حاجه، ايوه انا المصطلحات فاهمك، انا وكده فاهمك وده وده، بس يعني. تبقى فاهم الدكتور بيقول ايه، مم. انت فاهم، بس تعرف تتكلم مع الدكاتره مع بتاع مش عارف ايه بس. طب تعرف ان انا لحد دلوقتي مفيش حد قعدت معاه الا وقال لي ان لازم كل اي حد او اي شخص خلص ثانويه وداخل اي كليه، يعني قعدت مع بتاع زراعه قال لي لازم ياخد انجليزي، قعدت مع بتاع طب بيطري لازم ياخد انجليزي، هندسه لازم ياخد انجليزي. انا لحد دلوقتي قبل ما انت ما تجيلي انا كنت فاكر ان الهندسه بتدرسوها بالعربي، والله العظيم مجرد هندسه بتدرسوها بالعربي، ما كانش في دماغي بقى حوار ان انتوا كل شغلكم انجليزي والكلام ده كله. فده برضو بيودينا لنقطة تانية، وهي إن الإنجليزي ده خلاص بقى حاجة أساسية أصلا من الأساسيات. يعني الناس بتتولد دلوقتي بيبقى معاها عربي وإنجليزي، مفيش حد دلوقتي اسمه معاه إن هو يعني بيحاول ياخد إنجليزي أو بيحاول إن هو يحسن نفسه في الإنجليزي. لا، أنت المفروض أصلا من قبل ما تدخل الكلية تكون كويس في الإنجليزي، وحاول تعمل ده في أولى وتانية ثانوي، لأن تالتة ثانوي هيبقى الموضوع فيها يعني في تركيز اكتر على حته المواد اللي عندك في الدراسه، تمام. فحاول تحسن اللغه بتاعتك في اولى وثانيه ثانوي اللي هي الانجليزي. صح ولا انت صح؟ مظبوط. طيب، بما اننا احنا في مصر، ويعني فرص العمل كتير جدا في مصر، ما اقولكش انا التليفون ما بيبطلش. طبعا السفر بره ولا هنا؟ لو جات حسب لك الشخص. لو جات لك فرصه، لو محمد نبي جات له فرصه ان هو يسافر بره يعني فعلا اوريدي جبت فرصه. وما رحتش، تبقى غلطان، والله العظيم تبقى غلطان. والله العظيم والله تبقى العظيم غلطان. كلمة جد، المفروض اقدم استوديو 22. آه، غلط يعني، مش قصدي غلطان ان انت غلطان في حته ان انت ما سافرتش عشان فكره السفر، انا لا قصدي مش ان فكرة، انت. فكرة سفر، فكرة في اسباب تانية شخصية بس. ايوه، ما انا جات لي برضه في فرصه سفر بره، بس برضه ما عرفتش اسافر بقى لحته ايه، ان انا وحيد والكلام ده كله، وشويه انت اسباب عارف تانيه الكلية صح كده. يعني. شويه اسباب تانيه كده، وان انت الولد الوحيد اللي عندنا والكلام ده كله. وبرضه عشان برضه ايه، ما نظلمهمش، لو جيت تبص لها من الناحيه التانيه هم عندهم حق. حاليا مثلا لا قدر الله لا قدر الله بعد الشر، حد من اهلنا مثلا حصل له حاجه، وانا وحيد مثلا ابويا وامي، وانت وحيد ابويا وابوك وامك، لو حد لا قدر الله حصل له حاجه، هم فعلا هيبقوا اقرب واكتر حد محتاجين ان هو يكون جنبهم هو احنا. طب بقول لك حاجة في تاني، دكتور أشرف الباهي في أول حلقة م. استقال لما والده تعب، خالي الله يرحمه. قلت لك كان ساعتها كان ماسك في مصر وزير الزراعة، استقال ونزل، مبقاش نزلوا أجازة، فعلا نزل أبوه راح. م. افرض مثلا هو كان بعيد عن أبوه مثلا في لحظة زي دي مثلا، إيه شعوره؟ فاهم؟ اكيد هيبقى شعور صعب ومش وحيد. ان انت تبقى قاعد هناك وابوك مثلا تعبان او حاسس ان هو خلاص في اواخر ايامه مثلا، وانت مش قادر تكون جنبه. بالظبط، هو ضحى بالوظيفة م. كده، نزل ماشي، بس ربنا عوضه أحسن منها دلوقتي، أنت فاهم؟ م. بس يعني حط أنت نفسك كده، أنت مثلا وكان أنت وحيد بقى، أنت بتقول والدك تعبان والدك تعبانة، مفيش حد مثلا قاعد معاهم، محدش بيجي اليوم، محدش بيحصل حاجة، تعمل إيه؟ يعني مثلا ترجع بقى ما كانش رجعت مصر، تشتغل فين هنا بقى؟ بس هتعمل هو أنت برضه انت أولا محطوط ترجع بقى، انت ترجع محطوط تشتغل بقى تاني تدور على شغل. انت محطوط ما بين اختيارين صعب، اللي هو انت وحيد، فمش عارف تسافر بره ولا تبني دنيتك بره، لان هنا الدنيا صعبه وبره اسهل بكتير بشهاداتنا بره، يعني الدنيا مفتوحه فيها اكتر من هنا، تمام. وحاطط ما بين الاختيار التاني ان انت وحيد ولا قدر الله لو حصل لحد من اهلك حاجه، فهم مش هيستنوا الغريب ان هو يساعدهم في حاجه وان هم يساعدهم في حاجه. فالاختيارين اصعب من بعض، لا جيت تفكر في ده هتلاقي ان ده عنده حق، جيت تفكر في ده هتلاقي ان ده أنا عنده قلت حق. لك إيه، وحسب أنت كشخصية بقى ظروفك إيه، أنت فاهمني؟ الموضوع الموضوع صعب. الموضوع صعب ان انت تفكر فيه، لان انا جالي فتره انا فعلا كنت بقدم على شغل بره، وفعلا كان في كذا مره ان انا اقدر ان انا اسافر، بس بترجع لنفس الفكره ان انت مفيش غيرك. بالظبط، ما هو دي المشكلة، مفكرة مثلا الموضوع نفسيا كمان برضو. انت مثلا مش جوه مصر، انت مثلا محافظة او كده هتبقى شوية تبقى جنبهم، هنا لا، حوار، انت فاهم؟ مم. حوار جامد. ربنا يلهمنا الصواب فيهم ان شاء الله. طيب،
آه، خلينا ننقل لحاجة تانية. ننقل محمد مجدي بعد ما خلص كلية هندسة، لو رجع بالزمن هيقرر إن هو يدخل هندسة ويعيد نفس اللي عاشه طول السنين اللي فاتت دي كلها، وافتكر أيام الامتحانات، أيام الصياح، أيام الامتحانات وزنقة الامتحانات، عشان ما تقوليش هرجع وبتاع وهدغدغ الدنيا والكلام ده كله. هرجع سؤال، هرجع إن أنا فاهم الدنيا جوه عاملة إزاي، هرجع ولا أخش على العملية. لا، هترجع وأنت فاهم الدنيا جوه عاملة إزاي. طبعا أخش خلاص، أنا فاهم الدنيا ماشية إزاي جوه، أنا حاببها. يعني بقول لك أنا داخل أنا حاببها. مم. فاهم؟ كمان بقى أنت داخل عندك خبرة وفاهم الدنيا ماشية جوه إزاي، فهتبقى هادي أحسن من إن أنا عملت. مش فاهم الدنيا ماشيه جوه ازاي بمعنى ان انت هتعرف تعدي، لا انا قصدي ان لا انت عارف اللي هيحصل لك، انت اه عارف كده. المستقبل دلوقتي تمام، وشايف المستقبل ان انت هيحصل لك كذا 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 تمام. طيب انت لو رجع بك الزمن هتقرر ان انت تاخد التراك ده ويحصل لك كل الحاجات دي تاني؟ أيوه. انسان معقد لا والله والله العظيم. كلامك ده مش هينسى. والله العظيم انسان معقد. دلوقتي دي حاجة أنا بحبها. تمام. فجات لي فرصة إن أنا عايشها تاني، ماشي، بس أكون فاهم كان اللي هيحصل له قدام، يعني أنت فاهمني؟ أقول لها لا ليه؟ أنت مثلا دلوقتي مثلا بتحب الإنجليزي جدا، صح؟ مثلا خلاص هتخش مثلا كلية علوم، ما تخش مثلا إنجليزي تاني. انا لو رجع بيا الزمن مش هفكر في حاجه غير في طب، لا لان سيبك من فعلا الطب، أنا عارف إنك بتدرس عشان كده قلت لك سيبك من الطب. اقسم بالله انا لحد دلوقتي ما في دماغي غير في طب. انا لحد دلوقتي بدور على حته ان انا هل ينفع ان انا اسافر اصلا روسيا وادرس طب من اول وجديد تاني، لان الموضوع فعلا فعلا ما طلعش من دماغي يا اسطى. أنا فاهم والله، أنا فاهم يا ابني، أنا فاهم، أنا غريب. احنا ممكن بقى اول مره اقولها لك، انا كنت بعدي بروح الكليه بتاعتي في مصر الجديده، كنا بنعدي على العباسيه، العباسيه فيها عين شمس، كليه عين شمس. انا كنت بعدي على كليه الطب وانا رايح الكليه التانيه، انت فاهم؟ زيك والله اسكيب الجملة دي. والله العظيم الموضوع كان يضايق. طب أقول لك حاجة، لو بس أنت قلت لهم أنت كنت دخلت طب خلصتها، فهمت الدنيا، ترجع تخشها تاني مثلا، تحب أهو وهتخش كلية تانية. انا لو هيتداس عليا في طب ادخل الكليه تاني، ان انا حابب الموضوع. بس ما انا قلت لك كده، انا حابه كمان، انا فهمت بقى الدنيا كمان ماشيه ازاي، انت فاهم؟ فانا اخد ريسك واروح التانية ولا؟ المشكله بقى ان جت الثانويه العامه خزوقتنا بجد وملهاش امان. اي حد بيتفرج دلوقتي، انت مذاكر او مش مذاكر، الثانويه العامه ملهاش امان. وبجد الموضوع ده مش انا لوحدي، كذا حد كذا حد كان فعلا ما شاء الله مجتهد، يعني مش بتكلم عن نفسي بس، في ناس فعلا تانية كانت مجتهدة، بس الثانوية العامة ملهاش أمان، والله العظيم ما ليها أمان، هو يا صابت يا خابت بس. علينا. طيب بعد الخمس سنين بتوع الكلية، إيه أهم درس أنت اتعلمته في الكلية؟ غير البكاسة، غير البكاسة، غير البكاسة مع الناس. لو قلت بقى ان البشر دي مهندسين. لا أنا بتكلم هنا كفعلا حاجة جد، أنا طالع من هندسة، أنا اتعلمت دي ومش هينفع إن انا كنت اعصابي، كان حرفيا بجد مم. المشكله ان انا عصبي بطريقه ما كنتش اعصابي خالص، مم. مش مين كان قدامي. ما انت لو عملت كده في الكليه ممكن معتذر بغض سيرك خد ساكت العمر، مم. فاهم؟ وبرضه بانك ايه تعامل كل واحد على قد عقله، فاهم؟ فاهم. يعني مثلا لو واحد يجي يسألك في حاجة أو كده ما تتقبلش إن أنت فاهمها مثلا أو كده، يا عم روح مش عارف إيه، لا خده بالراحة يعني اشرح له بتاع. واحد أعلى منك هتلاقي برضه واحد أعلى منك ممكن يشرح لك برضه، أنت ما تبقاش أنت إيه بطل العالم في الحاجة فاكر نفسك كده بتطير، أنت ايوه فاهمني؟ ايوه، دي نقطة على فكرة مهمة، ان حتة والله انا فعلا جربتها كذا مرة، انا لما بساعد حد في حاجة فعلا انا في حاجة ممكن اكون مش فاهمها ولا اللي جاي يساعدني فيها من غير ما انا بقول له. بالظبط. ففعلا يعني كان الله في عون العبد ما دام العبد في عون اخيه. كمان حاجة ما تعتمدش بس على إنك خلاص دخلت هندسة إن آخد المنهج بتاعها وأطلع أشتغل بيه. أنا بدأت أفهم الحالة العملية في الكلية في آخر سنة، بدأت أدرس بقى حاجات فعلا ممكن أشتغل بيها في آخر سنة. مم. فاهمني؟ وانا الحمد لله انا بدات اتاخر برضو شويه، ما كنتش كداب في حوار مثلا الكورسات وكده، انا ما كنتش فاهم زي ما بقول لك، فبدات اتاخر شويه. بس انا ايه الحمد لله حاولت اجمع الدنيا مثلا مشروع التخرج كنت باخد ديستريبيوشن،
حاولت اجمع في الديستريبيوشن قد ما اقدر قبل ما اخش مشروع تخرج، الناس بتتلم من كل حاجه. مثلا الناس اللي في هندسه يفهموا، خدت مثلا محمد امام، ده طبعا جروب ديستريبيوشن الوطن العربي كله، محمد امام. خدت مع الدبلومه بتاع ديستريبيوشن، خدت مع دبلومه الريفت، خدت كي ان اكس، وخدت تندر. ده كله في كديستريبيوشن. بعد كده بس ما شاء الله ديستريبيوشن. دلوقتي بقى ايه، باخد حاجات في الكنترول اوتوميشن وكده، مش بعت 30. بس مثلا ما لقيتش شغل هنا اشتغل هنا، ما لقيتش اعمل كده. بس انا كنت حابب الكنترول، بس هنا كنت ابداه في الوقت القصير ده، ما كنتش هلحق. انت فاهمني؟ بس انا حابه، عشان كده دلوقتي ايه، بحاول اذاكر كنترول اوتوميشن وكده. انت فاهم؟ فانت ما تعتمدش انك خلاص خدت حاجه ان انا خلاص في الكليه وخلاص وبتاع، لا لازم بعد مثلا بعد او بعد اعدادي ماشي، اجازه بعد اللي بعد اعدادي انت مش في حاجه. اول سنه في القسم بقى دخلت قسمك ولا سالت نفسك، ابدا بقى شوف انت حابب هتدرس ايه في القسم بتاعك اصلا. في انت اعتقد ميكانيكا، في ميكانيكا باور وميكانيكا انتاج برضه، فممكن شوف انت حابب ايه فيهم. عندنا في قسم وقسم واحد، واعتقد ان في برضه شعبان دي باور مثلا، ده كان ديستريبيوشن وعندك كنترول وعندك باور الكترونكس، هتشوف برضه الدنيا فيها وتدوس فيه. حاول تعمل كده، ما تعتمدش ان خلاص دخلت الكليه وخلاص يبقى انا كده هطلع اشتغل والناس كلها تيجي ورايا يعني ملخص الموضوع وملخص اي موضوع اتكلمنا فيه عن اي كليه، ان انت ما تعتمدش على الكليه بس، لازم كورسات بره ايا كان مجالك، زراعه، طب، لغات، هندسه، ولسه هنتكلم عن حاجات تانية كتير. بس ما تعتمدش على الكليه بس، لان اللي بره في سوق العمل حاجه واللي في الكليه حاجه تانية خالص. فاحنا تعبنا باشمهندس محمد معانا، والله. والله احنا تعبناك. ويعني انا عارف ان الجو حر اصلا، وانا عارف ان انت راجل مشغول من كتر فرص العمل اللي انت موجوده فاهم، في انت كليه فين سنه هندسه. عندنا ما بطلش. كتر يعني مش عارفين نصور بسبب التليفون اصلا وعمالين كل شويه نقطع في المونتاج، اه خدت وهتلاقوا في بالي التصوير، فعلا. هتلاقوا في دلوقتي في الفيديو ان احنا عمالين كل شويه نقطع. انا انا مبسوط ان احنا اتكلمنا عن كليه هندسه يعني، وعرفنا حاجات اكتر ممكن تخليني اتعاطف شويه قد كده مع المهندسين. ف... ماشي يا استاذ، هنقفل الكاميرا دلوقتي وهنشوف التعاطف. طيب دي كانت كل حاجة تقريبا عن كلية هندسة. ما تدخلش هندسة في الآخر، يعني بجد ما تحاولش تدخل هندسة، لأن أنا مازال كرهي لكلية هندسة وللمهندسين، بعيدا عن محمد مجدي لأن هو يعتبرش من المهندسين أوي، يعني ما بيعملش نفس الحوارات بتاعتهم. بس فعلا كلية هندسة هي من أحسن الكليات اللي موجودة في مصر، ولو قدرت على تعبها ادخلها، محدش هيقول لك حاجة. خش اسمع هندسه المنصوره، اسمع مني. ولو قدرت على تعبها برضه ادخلها ايا كان، اي حاجه في المنصوره برضه، اوروبا، مصر، ادخلها. يعني مش مشكله، هناك الدنيا هتهون عليك وهتفهم قصدي بعدين. مش مشكله، وهتفهم بتكلم عن قصدي الهندسه، بتكلم حاجه ثانيه. وهتفهم قصدي بعدين. ده كان كل حاجه عن كليه هندسه. اشوفكم المره الجايه ان شاء الله في كليه جديده وضيف جديد و